طمنونا فرورتونا احنا لنا 17 سنة عايشين لنا 17 سنة عايشين في الظلم ولما انتوا جيتوا احنا ضلينا في بيوت لانه احنا عايشين بسلام وبنحب السلام لو احنا علينا اي حاجة كان احنا ما طلعناش كان طلعنا نهارنا بس احنا عايشين بسلام في بيوتنا احنا اقسم بالله العظيم كنا نستناكم عشان انتوا تحررونا من الظلم ولا تجاعوا نسوانا صارت تسولت صارت تفرق على سحر نحكي خلينا نحكي في قلبي نسوانا صارت يقل من الزلطلات ولا تمعت قدامنا من الجوع فيش مية انا مريض انا مريض انا مريض فيش معاي علاج اجيب علاجي انا معاي مرض جلدي ومعاي سكر ومعاي قلب فيش لي دواء اجيب إنا 17 سنة محاصرين إنا 17 سنة محاصرين ولادنا مش قادرين نعلمهم مش قادرين ناكل مش قادرين نشرب انتوا عارفين كيف وضع اهل غزة احنا مغلوب على امر ولا حك مين هذا على حك مين حق على حماس حق على حماس حق على حماس حق على حماس طيب انا خليك بدي اسالك سؤال ما انتخبناهم مش احنا دولة دولة